Bonjour, حنا دائما باقيين في ليزيتاب دو لا فورماسيون دي سيديمونتور. شفنا ليغوزيون اي التيراسيون. دابا غنشوفو لو ترونسبور دو سيديمون. في لو ترونسبور دو سيديمون غنشوفو جوج الحوايج. خصنا نعرف واحد الحاجه بان لو سو فورم، يعني لو فورم ديالو يا ليكيد يا سوليد، في وحده فيهم جوج. اي لو برينسيبال اجون هو العامل الاساسي ديال ليغوزيون. اي دو ترونسبور هو العامل الاساسي في الحت وفي النقل دي روش بلوس لو فون اي لا غلاس. وما غنساوش لو فون لا غلاس، الرياح والثلوج حتى هما راه عامل اساسي في التعريه، في ليغوزيون، في الحت وحتى في النقل. المهم حنا في النقل دابا متفقين. من بعد غنجيو نشوف لي زيليمون لي بلو بيتي سون ترونسبورتي بلو لوان كو لي زيليمون بلو دو غران تاي. اول حاجه خاصك تعرف لو هو لو برينسيبال اجون دو لا ترونسبور، والعامل الاساسي زائد الرياح، لو فون زائد ثلوج لي غلاس. متفقين. من بعد لي زيليمون نشوفوا دوك لي زيليمون كيفاش كيتنقلوا. خاصك تعرف واحد الحاجه، واحد القاعده هذه، لي زيليمون لو بلو بوتي، لي زيليمون اللي كيكونوا صغار سون ترونسبورتي بلو لوان، كيتنقلوا واحد المسافه طويله. شي حاجه خفيفه غتنقل واحد المسافه طويله، حاجه باينه. بلو لوان كو لي زيليمون دو غران تاي، لي زيليمون دو غران تاي يترونسبورت بلو بروش، غيترونسبورتو غير واحد شويه، حيت هما غران تاي يعني تقال. هذه قاعده خاصك تعرفها. زائد واحد الحاجه اخرى، بلو لا فيتاس ديكولمون دو لو اي امبورطونت، كل ما كتكون قوه التيار المائي قويه، كل ما كيكونوا لي زيليمون ترونسبورتي كيمشيو بعيد. هي شناهي انسي بلو لا فيتاس ديكولمون دو لو اي امبورطونت بلو لي زيليمون سيرون ترونسبورتي لوان. متفقين. ودابا غنجيو لي زاجون اللي قلناهم في الاول، لي زاجون دو ترونسبور. لي زاجون دو ترونسبور يعني العوامل ديال النقل عندنا 4: لا بونت اي لا ماس دي ديبري. لا بونت اي لا ماس دي ديبري يعني شنو؟ الانحدار ديال واحد الجبل ولا ماس ديالهم كتكون صغيره ولا كبيره، كيمشيو بالزربه، كيتنقلوا بالزربه مع الجبل، حيت كيكون فيها كتكون ليغوزيون، كتكون في الراس ديال الجبل وكيهبطوا. كل ما كان الجبل شديد الانحدار يعني لا بونت كتكون فوق، ولا ماس ديال لي ديبري كيكونوا صغار، ترونسبورت لوان. متفقين. زائد لو كورون دون ان ريفير او ان تورون. لو كورون يعني شده التيار في واحد الريفير ولا في تورون. تورون هو السيول، هو السيل. السيل هو واحد الواد كيكون غادي بجهاد. متفقين. زائد ليكولمون دو لا غلاس اون مونتاني. زائد ليكولمون دو لا غلاس اون مونتاني. ليكولمون دو لا غلاس اون مونتاني يعني التدفق ديال الثلوج من الجبل. كل ما كان التدفق ديال الثلوج راه ينقل لنا معاه لي بارتيكول. مفهوم. بلس على فا هي لو فون، حتى هو اجون برينسيبال بحال لو فون. بور لي بور لي غران دو سابل. لو فون هو اللي كينقل لنا لي غران دو سابل، كيكون اغلبيه في الصحراء، هو اللي كينقل لنا لي غران دو سابل يعني حبيبات ديال الرمل ابارتيغ لو فون. دونك عندنا 4 اجون دو ترونسبور. مفهوم. En plus, maintenant en fonction de la taille, les éléments détritiques peuvent être transportés par quoi? Les éléments détritiques peuvent être transportés. يعني قالك en fonction de la taille, يعني de leur taille، يعني بدلالة la taille ديالها. Les éléments détritiques مالهم peuvent être transportés par deux. عندنا جوج الحوايج باش كيترونسبورطاو لي بارتيكول. Transport par charriage شنو هو pour les éléments de grosse taille. Les éléments اللي كبار كيترونسبورطاو كيسموا واحد ترونسبور بار شارياج، يعني كتم غادا وكيدفع فيها الماء، ولا كتم غادا وكتلاح، ماشي كتلولب غادا وكتلاح. متعرفين. هذا كيتسمى ترونسبور بار شارياج بور لي زيليمون دو غروس تاي. هاد لي زيليمون الكبار، الحجر الكبير. لي زيليمون اللي كيكونوا فان ترونسبور اون سسبونسيون، غاديين وكيتلولب. متعرفين كيتسمى ترونسبور اون سسبونسيون pour les éléments fins. Les خاصك تعرف les éléments de grosse taille transportés par transport charriage ou les éléments fins transportés par le transport en suspension. مفهوم. المهم هذا هو البارشي ديال لو ترونسبور. المهم كنتمنى تكونوا فهمتوا. الا ما فهمتوش شي حاجه راه داكشي علاش درنا الجروب. اللي ما فهم شي حاجه يعاود يسول. متفقين. غير يقول لي الحاجه شنو هي اللي ما فهمش ونشرح ليه.